السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بصحة وعافيه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. نبداو هذا الفيديو بالصلاة على رسول الله. كما كنت وريتكم من الاول، هاد الجليبات هادو غادي نوريهم لكم في هذا الفيديو اللي كنت خدمت. دابا هما مبلانشيين ولا كي كيقولوا مصلوحين. الشكل ديالهم كيفاش كيجي، يجيو زوينين. كما قلت لكم خدمنا الجوهر بلون الثوب، ما خدمناش بالذهبي فحال العادة. ملي كيتخدم هكذايا كاين على حسب ال client، كل واحد شنو كيبغي. غادير الخدمة ديال باليد كاملة بالمهرس. هاد الخدمة هذه كيقولها المعلميه اللي كيخدموها بالقيطان، كيقولوها الخدمة ديال البرشمان، وحنا كنديروها باليد كما تشوفوا. الجليبه خدمناها هكايا بهاد الشكل هذا، كتيفات طايحين. التسويقه جات زوينة. انا جبتها للمعلمه وهي صيفطاتها الامايات، تحددات وبساتها في مانكا. نوريكم الاخرى، هذه الثانية. وهذه الخدمة اللي قلت لكم ديال الزواق ديال المعلم بالدبانه. هذه الثوب ديال المليفه، هذا الثوب ديال المليفه، وهذا ديال الكريب. كاين هذا الشكل هذا. وكاين هاد اللبسه هذه سي بغيت نوريها لكم، هذا الثوب ديال البروكال اللي كان شحال هذا حتى هو رجع بروكال. وكاين اللي كيقول له الدنيا جات، كانوا كيديروا منه حتى الطلامات الناس شحال هذا. والثوب هذا كيكون غالي حتى هو مخدوم بالزواق ديال المعلم. وبالتحتي ديالو دار ليه التحتاني بالموف بحال هكا باللون هذا. داكشي شحال هذا راه رجعوه، حيت انا يعني مؤخرا كنت كنشوف هذا الثوب هذا غير في الطلامط، وعارفه بان شحال هذه كان في اللباسي في قفاطن، هما دابا رجعوه عاوتاني. هذا المحل ديال المعلمة اللي كنخدم معاها، السيدة اللي كنخدم ليها الخدمة ديال اليد، الزواق ديال اليد ولا اي حاجة باليد. هذا المحل ديالها. صراحة الزواق ديال المعلم كيطلع زوين بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا هاد الجلبه في ال rose و saumon، ماشي rose عفوا saumon، مخدومة بالكحل. الزواق المعلم في الكحل حتى هي جات زوينة بزاف. كما كتشوفوا الطرز ديال اليد عاوتاني شي حاجة باليد عاوتاني هي كتطلع زوينة. وشكرا على المتابعة، والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وكنشكركم بزاف على المتابعة، والناس اللي اول مرة غيدخلوا عندي وغيشوفوني كنتمنىكم تشتركوا في القناة وما تحرموناش من المتابعة، وفعلوا الجرس كي كيقولوا، ولا ديروا لنا like وهذاك. وكنتمنىكم تبارطاجيو مع الناس ديالكم من فضلكم. والله يجازيكم بخير، وشكرا لكم بزاف، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.